هيك مشاهدينا، وبذكركم بعلامات الفريقين. الفريق الاول 11 علامة، مع انه خليل موجود بس بعدكم 11 علامة. الفريق الثاني 13 علامة. Yes. وصلنا دلوقتي لفقره اسمها بالمقلوب. بدنا نوقف على ايدينا ونغني بالمقلوب. يعني خلينا اول شيء استقبل على المسرح الفنان الكاريكاتير ستافرو. ايوه. Hi حبيبي Hi hi حبيبي، كيفك؟ بالمقلوب. بالمقلوب. ستافرو. Hi. Bonsoir. Ça va؟ Ça va؟ Bonsoir. خليني افسر لهم للمشتركين شو رح تعمل الليلة. ستافرو رح يبلش يرسم بالمقلوب، يعني الشعر بعدين الحواجب بعدين العيون. لا يمكن يرسم شخص، يمكن بغير طريقه. هو يمكن يبلش بالخدود بالتم، يعني بالمقلوب. يعني عليكم تعرفوا شو هي هيدي الشخصية، وهيدي الشخصية معروفة. يلا. وهو رح يعني من بعد اول خبطه بنقول تقريبا لنعطيكم رؤوس اقلام مين ليكون. كل ما بتحزروا بالاول كل ما بتاخذوا علامات اكثر. لإلنا ولا لإلهم؟ يعني عم تشوفوا هون خليل تقريبا اذا ما نبلش فينا نقول انه مغني. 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 Okay. حدا عنده مغني. هي مغنية. لا لا، هيدا الوجه يمكن عم بلش. شوفوا شعر، في شعر طويل. شوارب شوارب. أول ثلاث علامات لكينا تارو. هلا إذا بتعرفوا تحصلوا على 6 علامات. إذا هلا بنعرف شو القصة؟ تقريبا تقريبا صار لازم تقدروا تلقطوا تقريبا لعبة تبعية الراس. طب ما ركزها يا شذا، يا شذا ما تركزها يا شذا. ستافرو إذا فيك تعطينا معلومة جديدة للمشتركين، معلومة جديدة عن الشخصية. معلومة إنه هو مغني مثل ما قلنا. نعم. وكمان ملك الرقص. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون. مين مين؟ مايكل جاكسون. مين قال؟ مايكل جاكسون. لا خليل. Wow. لا يا خليل، لا يا خليل. Wow wow. بتريد يعني بدك تسمح لي اليوم يعني. برافو خليل. كم علامة هودي صاروا؟ كم علامة؟ بدك ترقصها خليل. برافو خليل، برافو. بدك تسمح لي؟ خلص خليل بسمح لك فيها، بعطيك اياها. طب كيف طلع مايكل جاكسون؟ Any I want it, any I want it, I want it, yeah. Any I want it, any I want it, I want it. لكن ستافرو عم يكفي الرسمة وهلا بص عم بص. نشوفها. Any I want it, I want it. عم نشوف ستافرو عم يكفي الرسمة، لكن عم بيرسم ملك البوب مايكل جاكسون. تذكر انه مايكل جاكسون توفى بال 2009. انا عبالي اعرف شو. I want it, yeah. لكن الفريق الاول حصل على 6 علامات. برافو خليل. 6. تشكروني تشكروني. اذا فرمناها هيك. لا no way. صعبة قوي. مايكل جاكسون بس كان بيضحك شوي، كان بيضحك شوي. يعني مش كان بيضحك شوي في الصورة دي، كان سعيد. حبيبي. Thank you. لكن thank you ستافرو. خلصت الفقرة، 6 علامات للفريق الأول، مبروك برافو، بدك زقفة. الفريق الثاني بعدكم 13 علامة، بس أنا قلت لكم أنا معكم. دلوقتي الفريق.